السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين لا بوزيتيف اللي عملتها باش نجاوب على لي كيسيون ديالكم في التغذيه والكوزميتيك. انا ايمان نوتريسيونيست كوزميتولوج وكنعاود نرحب بكم سورتو بالناس اللي جداد معنا، ملي قدام راهم مالي الدار. دونك الفيديو ديال اليوم غادي نجاوب على 3 الاسئله ديالكم اللي فريمون كنشوفها كتستحق انني نهضر عليها. اول سؤال، وهذا حتى ان كنشوفوه منتشر بزاف في مواقع التواصل الاجتماعي، على كاين واحد تخويف كبير على المشكل ديال ماشي مشكل، على الشامات ولا الخالات. يعني الناس اللي عندهم خاله ولاو كيخافوا ياك ما يكون فيها شي مشكل جلدي، ياك ما تكون لا يحفظ لا قدر الله ورم ولا شي حاجه. سورتو هذا التخويف زاد كما قلت لكم مني بزاف ديال المنشورات كاينين على وسائل التواصل الاجتماعي اللي اغلبيه او لا كاملها تقريبا نقدروا نقولوا غلطه. دونك زعما باش نطمئنكم انه راه اغلبيه، راه شي تقريبا 95% من الشامات او من الخالات كيكونوا حميدين، يعني ما فيهم حتى شي مشكل، وفي يعني في واحد النسبه كبيره كيزيدوا جماليه للوجه او للبشره او للشخص. دونك هنا ماشي دائما تخافوا، كاينين حالات اللي تقدر شويه تنبهكم وتمشيو ديروا فحص. هاد الحالات شنو هي؟ اولا هاد الخاله يكون الحجم ديالها اكثر من 6 ملم. دونك هنا تمشيو تعملوا اون كونسلطاسيون باش تعرفوا واش فيها شي مشكل ولا شي حاجه، غير باش تطمئنوا. الحاله الثانيه ان هاد الخاله يكون النص ديالها في لون والنص ديالها في لون اخر، هنا ثاني يفضل تمشيو ديروا الفحص. والحاله الثالثه ان الحواف ديال هاد الشامه ولا الخاله ما تيكونوش محددين، كيكون الحواف ديالها بحال مخربقه، ماشي هكذا مثلا دايره مقاده. والحاله الرابعه انه في نفس الخاله كيكونوا بزاف ديال الالوان، دونك هنا شي حاجه اللي انورمال تمشيو تشوفوا كومسا كتعرفوا شنو كاين. دونك هادو هما الحالات اللي يقدروا يخوفوكم وكيستدعيوا الفحص الطبي، وان شاء الله يعني في جميع الحالات كنتمنى ما يكون عندكم حتى شي باس. السؤال الثاني على واحد المرهم حتى هو داير ضجه في وسائل التواصل الاجتماعي، وانتم عارفين انه الحاجه اللي كدير ضجه اغلبيه كتصيفطوها لي. دونك باش تاخذوا لافي ديالي، وفريمون كنشكركم بزاف على الثقه ديالكم فيا، ونتمنى ديما نكون عند حسن الظن ديالكم. دونك هذا المرهم هو ميبو. هذا المرهم هذا انتشر في وسائل التواصل الاجتماعي انه قاهر الحبوب، يعني كيحيد البثور، وانه افضل واقوى مبيض. هو ما كيحيدش الحبوب بمره، ما عنده حتى شي علاقه بانه يحيد الحبوب، بالعكس هو فريمون التركيبه ديالو زوينه، فيه زيت السمسم، زيت الزنجلان، وفيه اعشاب نباتات، يعني التركيبه ديالو مزيانه كدواء، هو راه دواء ماشي مستحضر تجميلي. دونك ولكن هو تالمون مزيت ان لو فيت ديال كتحطو على وجهك كيزيد يزيد وكيزيد يحفز انه الجلد او البشره ديالك تزيد مازال ينوضوا فيها الحبوب. دونك بالنسبه للقضيه ديال الحبوب بالعكس هو راه كيزيد الحبوب. القضيه الثانيه ما فيه شي حاجه اللي كتقول انه يقدر يكون مبيض، دونك هو ما كيبيض ما حتى شي حاجه. باغ كونطخ هاد ميبو عنده استعمالات اللي مزيانين بزاف. هو مثلا هو الدواء الجروح والحروق السطحيه. مثلا اذا تجرحتي او لا تحرقتي حرقه اللي كتكون سطحيه، ملي كديرو كيعالجك، كيرمم دغيا اون بليس دو سا ما يخليش لك الاثار، وهذه حاجه زوينه فيه. غير هو كيخصك تستعملو يعني في نفس الوقت، ماشي تعطل عليه مده حتى كتبرى ديك الحرقه عاد ديرها، نو محد داكشي مازال عاد جديد كتستعملو. فهو فريمون
فعال. وحتى بالنسبه مثلا القميص، شي مثلا وليدك ولا بنتك صغيره قمشوك وبقى فيك اثار، او لا مثلا شي جرح، او لا مثلا الاشخاص اللي كيكونوا عندهم السكر فدغيا كيتجرحوا، فهو دغيا كيساعد على التئام الجرح ديالهم. الوليدات اللي عندهم داك الطفح ديال الحفاضات كيكون ديجا قاصح لدرجه انه داك كيتجرح ليهم، فدغيا كيرمم لهم. هادو فوائد ديالو ومزيانه بزاف. مي سينو باش تستعمل اغراض تجميليه فلا ما تستعملش. والسؤال الثالث على وسؤال عجبني بزاف، شنو هما الحالات اللي كيتمنع يتستعمل فيهم تقشير؟ يعني ما نديروش فيهم تقشير في البيت او بلا كوماج، حيت بزاف كيقولوا خاصك تستعمل كوماج، مي بزاف الناس ما كيقولوش فوقاش ما تستعمليش الكوماج، لانه غادي يضرك الا كانت البشره ديالك فريمون حساسه دغيا كتهيج، فهنا يقدر يضرك الكوماج. واذا كانت ناشفه بزاف، اذا كان فيها مثلا الاكزيما فهنا ما كينفعكش التقشير. واذا كانت فيها بثور، اذا كان فيها حبوب او لا كانوا فيها ثاني دوك الحبوب انفكتي، فهنا ما خصكش توصلي الوجه ديالك بمره بالتقشير نهائيا. ما ديروا له حتى شي كوماج، كونطرير يعني تعاملي معاه بواحد اللطف كبير بزاف، سينو راه غادي تاذي البشره ديالك، لانها ديجا بحال راها تري سنسيبل، ما غاديش تقبل لك اي حاجه اللي غتحطيها على. يمكن شي البشره ملي كتكون دغيا رياكتيف او لا كتكون فيها شي مشكل، لو فات ديالك كتحطي على غير اون كريم اللي ابيزونط وكتحسي بان الجلد ديالك ما متقبلهاش، فما بالك ان دير ليها شي كوماج اللي مثلا ميكانيك ولا هذا. دونك هنا يفضل انك ما تستعمليهش. فوالا هما هادو لي كيسيون ديالنا. الفيديو ديال اليوم حاولت نقسمه لجوج اجزاء. الجزء الاول عطيت لكم فيه الروتين ديال يعني لتحفيز الكولاجين واعطاء نضاره للبشره، والجزء الثاني خصصته للاجابه على الاسئله ديالكم. كنتمنى هذا الفيديو يكون مفيد لكم، وشكرا على انضمامكم للقناه مره ثانيه، وعلى التشجيع ديالكم، على التحفيز ديالكم، وعلى التعاليق الزوينه بزاف. كنقول لكم شكرا بزاف، ونلقاكم على خير في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.